ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا جدا. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله وصحبه وسلم. فيديو النهارده فيديو عزومه. مش انا اللي عازمه، لا انا المعزومه النهارده. معزومه عند مين بقى؟ معزومه عند هبه اختي على الفطار. انا وماما ودنيا اختي. فقلت بما اني رايحه لها وكده وخلاص عيد ميلادها قرب، يعني عيد ميلادها 4 لا 10/4 والشروق 14/4. فقلت احتفل بعيد ميلادهم الاتنين مع بعض. تعالوا بقى اوريكم جبت لهم ايه. اول حاجه جبت الشروق اختي، جبت لها الكوتشي ده. بس هو انا حاساه كبير على رجليها بس ماشي. هي بتلبس 40 او 39 بس ده انا جبته 40 اهو. ده يا رب بس ايه يعجبها. ده كمان هو تيشيرت كده هاي ويست يعني، عشان هي بتحب تلبس البناطيل الباجي الواسعه دي، فده بالنسبه لها حلو قوي. دول اللي انا جبتهم للشروق. وجبت دي كمان لهبه، هي بتعشق حاجه اسمها شنط، فبصراحه عجباني قوي الشنطه دي، عجبتني فجبتها لها اهي. مش عارفه اوريها لكم ازاي بس يا رب تعجبها اهي. شكلها حلو قوي وكيوت قوي، صغيره كمان. والله انا ما كنتش عارفه ان انا اجيب لها ايه، يعني هي ما شاء الله مش محتاجه حاجه ومش بتستنى من حد حاجه. بيت بس ان انا افرحها زي ما ايه ما فرحتني، حتى لو بحاجه بسيطه، بس ايه اكون فرحتها زي ما فرحتني. اهي الشنطه، هي شكلها حلوه قوي. وكمان انا ما اعرفش بصراحه الالوان اللي عند هبه ايه في الشنط. هي عندها شنط كتير جدا بس انا ما اعرفش الالوان ايه، فانا اخترت اللون ده. هو عندها اكيد، انا واثقه ان هو اللون ده عندها، بس انا ما اعرفش الالوان ايه اللي هناك اللي عندها، بس هو اللون عجبني فجبته لها. وكمان جبت لها، قلت بما ان هي بتحب تشرب القهوه، هي عندها مجات كتير، مجات قهوه كتير، بس المنظر ده عجبني بصراحه. انا جبت ليا واحد وليها واحد، بس انا جبت بتاعي نبيتي، وجبت لها هو جبت لها هي اللون الزيتي. بصوا شكله حلو قوي اهو. بس دي الراجل هو بيجيبها لي اتخرب اهو. دول 4 مجات بالطبوع يعني بتوعهم اهو. وكمان جبت لها سنها عشان عامله لهم الاتنين تورته اهي. دي بتاعت هبه، بس انا لسه ما جبتش للشروق. انا كده كده انا نازله اجيب التورته، يعني انا معايا استلم التورته الساعه 3 العصر، فلسه الساعه 2 ونص يعني. جبت لهم كمان الشمع ده عشان نولعه، عشان المره اللي فاتت دخنا على شمع، فايه عملت حسابي يعني. والمفروض بقى دلوقتي ان انا هنزل الساعه 3 عشان استلم التورته دي. انا عاملاها من يوم الاربع، لا من يوم التلات يا ربي، حجزاها عشان عندنا في رمضان ما بيعملوش تورت. يعني لو روحتي في يوم كده تشتري تورته يقولك لا لازم تحجزيها وتتعمل قبلها بيومين كده، يعني تروحي تحجزيها عشان يعملوها لك. فانا رحت بقى يوم التلات اللي فات، نزلت حجزت لها التورته وكتبت عليها شروق وهبه، هوريها لكم كده كده. وكل سنه وانتم معايا. وهنزل بقى الساعه 3 كده استلمها. وكمان بقى ايه، استنى اوريكم هدوم رحيم بالمره. كمان جبت لرحيم الطقم ده، ماما اللي جايبهوله الطقم ده، انا لسه ما جبتلوش حاجه اهو. بصوا هو جاكيت كده. عايزه اقول لكم ان هدوم الاطفال اغلى من هدوم الكبار. اهو الجاكيت صغنطوط كده وجميل قوي عليه ما شاء الله. والجاكيت عليه التيشيرت ده، والتيشيرت عليه وتحتيهم بقى البنطلون ده. هو مش بنطلون، هو شورت، بس عايزه له بقى حزام لسه، بس مش هعرف بقى اوريهولكوا وهو لابسه على العيد بقى ان شاء الله، عشان ايه هو ما بيطلعش معايا وكده، فمش هعرف. المهم وكمان جبت له التيشيرت ده. وكمان ماما اللي جابت له، يعني ماما اللي جايبه له، انا لسه ما جبتلوش اي حاجه. جابت له ماما اللي جايبه له الترنج ده اهو. ده التيشيرت بتاعه حلو قوي. عايزه اقول لكم استنى اوريكم البنطلون بعد كده اكلمكم.
اهو البنطلون. هو البنطلون طويل عليه شويه، بس ايه مع البامبز وكده بيبقى مظبوط يعني. عايزه اقول لكم ان الترنج ده عامل 280 جنيه والله العظيم، 280 جنيه. والسلوبيت اللي هو الطقم ده عامل 350 جنيه. فهدومه يعني ما شاء الله هتخرب بيتنا قريب. بس هما دول كل الحاجات اللي احنا جبناهم. وخلاص دلوقتي انا نازله عشان اجيب التورته وهروح لهبه. بس وبعد كده لما اروح بقى هناك ابقى ايه اصور لكم. باي. وهنا خلاص كنت وصلت، معرفتش اصور في المحل لان التورته كبيره وما كانش ليها شنطه. يعني اللي واقفين في المحل قالوا لي ملهاش شنطه عشان هي الحجم الكبير، فما كانش فيه يعني شنطه تشيل الحجم ده، فكان لازم ان انا اشيلها على ايديا. وبصراحه انا كنت خايفه جدا لا تقع تتخبط تبوظ كده، يعني كنت عايزه يفضل منظرها زي ما هو. المهم اتصلت بهبه خليتها تنزل لي الشروق عشان بس ايه تشيلها مني، لان هي كانت ما شاء الله كبيره وتقيله. هنا بقى أنا خلاص كنت وصلت وطلعت غيرت، وبعد كده لقيت هبه يعني محتاسه في المطبخ. هي كانت محضره الحاجه من امبارح وبتكمل يعني ايه يوم الجمعه اللي هو كان يوم العزومه. فقلت اخد بايد اختي الغلبانه واقف ايه اساعدها. المهم كان فاضل البانيه بقيت اعمله كده انا وشروق، وهي كانت واقفه من ورانا بتحمر. يعني انا اتبله كده احطه في البقسماط وهي تاخد من ورايا وتحمر. عايزه اقول لكم اني ما شاء الله يعني ما شاء الله الاكل كان تحفه، يعني طريقه مختلفه فكره جديده. يعني انا ما خطرتش على بالي اني مثلا اعملها او ان هبه هتعملها، فاهمين يعني. المعجنات دي بنستبعدوها كمان في رمضان، يعني اكيد محدش بيفطر بيتزا الكلام ده. بس بصراحه فكره تحفه، وكانت كان الاكل ما شاء الله تحفه. تسلم ايديها بجد، يعني تسلم ايدك يا هوبه والله العظيم. الاكل كان سكر وتعبت قوي يا عيني، عامله ما شاء الله كميات وما كانتش نامت من امبارح. يعني هي اتصلت بيا الصبح بتقولي يا ندى انا هنام ساعتين لحد ما تيجي عشان انا ما نمتش من امبارح. المهم هنا بصوا كانت عامله بيتزا بأطعمة مختلفة، وكانت عاملة اللي هو الميني بيتزا الصغنطوطة دي مش الصغنطوطة قوي لا الوسط. وهنا العيش الفينو ده ما اعرفش هي بتسميه ايه، ده كان تحفة بجد ولازم اجربه. كانت عاملاه لنا بالهوت دوج واللحمة المفرومة. وهنا هي برضو اللي كانت واقفة تقلي البانيه، يعني انا تبلته وهي بتقليه. تعبناها يعني والله، كانت تعبانة خالص. هو اساسا اليوم اللي بيبقى فيه عزومة ده بيبقى يوم مهلك. تسهري قبلها بيوم تقعدي تحضري، وبعد كده تصحي تاني يوم بدري عشان تلحقي تعملي الاكل ومش عارفه ايه، وبتبقى دوخه تانية. يعني انا بحب العزومات اللي هي بتبقى فجأة دي، فاهمين اللي هي اتصل قبل الفطار بساعه ده انا جايه افطر عندكم، الموجود هيتاكل مش هعمل حاجه تاني. بس كده هنا كانت السفره. عايزه اقول لكم ما شاء الله يعني تسلم ايديها. كنا بقى جايبين حاجه ساقعه وعصير مانجا وهنا البيتزات بكل انواعها اسمها ايه السمبوسه دي عارفينها. كانت حلوه قوي بالجبنه، احنا بنحبوها بالجبنه بصراحه، ما بحبهاش باللحمه المفرومه ولا الفراخ. هي بالجبنه بتبقى تحفه قوي. عايزه اقول لكم بقى ان القهوه العربي دي مزاج مزاج يا جماعه والله العظيم. ما بيفهمش في القهوه دي غير اللي بيعشق القهوه. انا اول مره ادوقها بصراحه وحبيتها جدا يعني. تحسوا كده ان هي فاهمين. انا عشان متعوده على القهوه الساده، يعني انا بشرب قهوه ساده ما بشربش قهوه بسكر ولا سكر زياده ولا الكلام ده، بشرب القهوه الساده. فعشان بحب طعم القهوه ذات نفسه. هي مختلفه شويه عن القهوه بتاعتنا بس تحفه ما شاء الله يعني. هنا بقى دي التورته يا جماعه. عايزه اقول لكم انا ما كنتش طالباها كده والله، هو الراجل اخترع انا ما كنتش طالباها كده. انا قلت له اكتب لي اسم تحت واسم فوق، كتب لي الاسمين جنب بعض زي ما شفتوا وعملها لي غير ما انا عايزاها. بس بصراحه كانت حلوه. هي بقى كانت عامله كنافه وكانت عامله تورته لشروق. اشغلكوا الكشاف. لا محدش يهفف. عيد ميلادك عيد ميلادي، انت هوفي دي وانا هوفي. ايوه ما بتقولهاش ماشي انت مش هتتمني امنيه النهارده مش عيد ميلادك رسمي يعني. خلاص ابقى اتمنى انا يوم عيد ميلادي بس 33 وال 13. يلا عقبال سنين كتير يا رب. غمض عينك واتمني. يا بابا مش النهارده. مش مشكلة. يوم الجمعة الجاية. ادعي.
حبيبة سيدو استنى نقول سوا. سنة حلوة يا جميل. وبس كده، عايزه اقول لكم ان كان يوم حلو جدا وانبسطت فيه قوي. غير ان انا انبسطت ان انا فرحتهم حتى لو بحاجه بسيطه. بس وربنا يا رب يديم لمتنا وتجمعنا مع بعض. وكل سنه وانتي طيبه يا هبه، وعقبال سنين كتير قوي جايه. وكل سنه وانتي طيبه يا رؤى، وعقبال يا رب ما اشوفك عروسه قد الدنيا.